الرهاب هو شعور بالخوف الشديد تجاه شيء أو موقف معين، ويكون غير واقعيا أو منطقيا، فهو ليس مجرد خوف عادي، بل قد يقوم الشخص ببرمجة حياته حتى يتجنب هذا الشيء أو الموقف الذي يسببه. هنالك نوعان من الرهاب: الرهاب البسيط، مثل الخوف من شيء محدد كالحيوانات والظلام والأماكن المرتفعة أو أي شيء أو موقف آخر. والرهاب المعقد، وله نوعان: النوع الأول الرهاب الاجتماعي، وهو الشعور بالخوف والقلق في المواقف الاجتماعية، مثل أن يقوم بالكلام أمام جمع من الناس، خوفا من أن يرتكب خطأ يجعله في موضع سخرية أو انتقاد من الآخرين. والنوع الثاني وهو رهاب الخلاء، وهو الخوف من أن تكون في موقف أو مكان لا تتوافر فيه المساعدة، أو يصعب الهروب منه في حال شعورك بحالة من القلق الشديد، كأن تكون خارج المنزل مثلا. ما هي أعراض الرهاب؟ شعور بالقلق الغير مسيطر عليه عند التعرض لمسبب الخوف، والشعور بوجوب الابتعاد وعدم التعرض لمصدر الخوف بأي طريقة كانت، عدم العمل بشكل جيد أو فقدان الإنتاجية عند التعرض لمصدر الخوف، معرفتك المسبقة بأن هذا الخوف غير مبرر وغير منطقي. وعند التعرض لمسبب الخوف، فمن المرجح أن تحدث نوبة هلع ترافقها تغيرات وأعراض جسدية، مثل تسارع ضربات القلب، سرعة التنفس، الرعاش، الشعور بالاختناق وصعوبة التنفس وغيرها. ما هي أسباب الرهاب؟ يحدث الرهاب كنتيجة لموقف تعرض له الشخص أدى إلى ارتفاع كبير في مستوى القلق عنده، وعمل ما يشبه العقدة النفسية، أو أنه قد يكون سلوكا متعلما، فإذا رأى الطفل أمه تخاف من شيء ما، فإنه سيخافه أيضا على الأرجح. ما هو العلاج؟ العديد من الأشخاص الذين يعانون من الرهاب لا يحتاجون إلى علاج، حيث أنهم يتجنبون المواقف أو الأشياء التي تسبب لهم الرهاب. ولكن في بعض الحالات يكون من الصعب تجنب مصدر الخوف، وهنا يتطلب الأمر علاجا. ويذكر هنا أن أغلب أنواع الرهاب قابلة للشفاء، بعضهم قد تنجح معه تقنية معينة مثل العلاج النفسي، وبعضهم يحتاج أكثر من تقنية معا لإحداث أثر إيجابي، مثل استخدام العلاج النفسي والعلاج بالأدوية. وتذكر بأنه لا يوجد أحد يستطيع أن ينزع هذا الخوف منك، وإنما يعلمونك كيف تتخلص منه بنفسك. يتم استخدام الأدوية والعلاج النفسي كمداخلات في علاج الرهاب. تأثير الأدوية يرتكز على تخفيف الأعراض الجسدية وتحسين المزاج، ولكنها لا تساعد في التخلص من الرهاب نفسه، ويتم وصفه من قبل المتخصصين. أما العلاج النفسي فتستطيع تطبيق بعض تقنياته بنفسك أو بمساعدة شخص مختص. إذن، كيف أستطيع التخلص من الخوف بنفسي؟ قبل أن تبدأ، يجب أن تحدد سبب خوفك. لماذا لا تريد أن تلمس أو تحمل القطة مثلا؟ هل تخاف أن تنقل لك الجراثيم؟ هل تخاف أن تؤذيها؟ هل تخاف أن تؤذيك؟ إلى آخر تلك التساؤلات، لكي تحدد ما الذي تريد أن تحققه. ثانيا، يجب أن تكون مهيئا نفسيا وعاقدا للعزم على العلاج، فإذا كنت تمر بحالة اكتئاب أو تعاني نوعا من الإدمان، فقد يحد ذلك من قدرتك على تطبيق الاستراتيجيات العلاجية. ثالثا، إذا لم تستطع أن تبدأ العلاج لوحدك، من الممكن أن تطلب حضور شخص قريب أو صديق إلى حين مقدرتك على القيام بالأمر لوحدك، ولكن لا تجعل الخوف يدفعك للاعتقاد بأنك لا تستطيع القيام بذلك إلا بمرافق معك، فدوره يقتصر على جعل الأمر أسهل ليس إلا. ما هي الخطوات العملية؟ لنأخذ مثالا على شخص يعاني من رهاب الخلاء. الخطوة الأولى: اذهب إلى البقالة برفقة أحدهم. الخطوة الثانية: اذهب إلى البقالة برفقة أحدهم، ولكن دعه يمشي خلفك بمسافة 10 أمتار. الخطوة الثالثة: اذهب إلى البقالة برفقة أحدهم، ولكن دعه يمشي خلفك بمسافة 30 مترا. الخطوة الرابعة: اذهب إلى البقالة برفقة أحدهم، ولكن دعه يمشي خلفك بمسافة 50 مترا. الخطوة الخامسة: اذهب إلى البقالة لوحدك، وليكن مساعدك بانتظارك عند البقالة. الخطوة السادسة:
اذهب إلى البقالة لوحدك وليكن مساعدك بانتظارك عند باب البيت عند عودتك. الخطوة السابعة: اذهب إلى البقالة لوحدك. هذه الخطوات ليست إلزامية بهذا الشكل، فإذا وجدت أن أحدها كبير تستطيع تقسيمه. فمثلا إذا لم تستطع بداية الذهاب برفقة أحدهم إلى البقالة، تستطيع البدء بتخيل الأمر في عقلك فقط، أي أنك تتخيل نفسك ذاهبا إلى البقالة، وتكون الخطوة التالية الذهاب وفتح باب البيت، والخطوة الثالثة الوقوف خارج البيت، وهكذا. قم بتقسيمها بما يتناسب معك. ولنأخذ مثالا آخر على شخص يخاف من العناكب. الخطوة الأولى: شاهد مقطعا مرئيا عن العناكب لمدة دقيقة واحدة. الخطوة الثانية: شاهد مقطعا مرئيا عن العناكب لمدة 5 دقائق. الخطوة الثالثة: شاهد مقطعا أو برنامجا وثائقيا عن العناكب. الخطوة الرابعة: أمسك بلعبة أو مجسم يشبه العنكبوت. الخطوة الخامسة: شاهد عنكبوتا حقيقيا من مسافة 5 أمتار. الخطوة السادسة: شاهد عنكبوتا حقيقيا من مسافة 3 أمتار. الخطوة السابعة: شاهد عنكبوتا حقيقيا من مسافة 1 متر. الخطوة الثامنة: ضع عنكبوتا على الأرض ودعه يمشي أمامك، ولكن على مسافة قريبة منه، إن أمكن تطبيق هذه الخطوة طبعا بمساعدة قريبك أو صديقك. وكما سبق ذكره، فإن هذه الخطوات ليست إلزامية، ومن الممكن التعديل عليها. فمثلا إذا لم تستطع مشاهدة مقطع مرئي قصير عن العناكب، قم برسم ما يشبه العنكبوت، أو شاهد صورا له، أو قم بإضافة خطوة تاسعة إذا رغبت بذلك، أي أنك ترغب في إمساك العنكبوت بيدك مثلا، فهذا يعتمد على القدرات والأهداف الشخصية. وتذكر، إن التعرض لمصدر الخوف سوف يزيد الشعور بالقلق، ولكنك لن تستجيب بنفس الدرجة من القلق عند تكرار التعرض لهذا المصدر، أي أنه سيخف تدريجيا. لا تدع القلق يخدعك، فهو يوحي إليك أنك في خطر بينما أنت آمن بشكل كامل. يجب تكرار الخطوات العلاجية، ويجب أن تكون الجلسة الواحدة لوقت كاف، فهذا قطعا لن يؤثر عليك سلبا. لا تشعر بالإحباط إذا لم تستطع إكمال جميع الخطوات، فأي تقدم بسيط تحرزه يعتبر تحسنا. عند شعورك بالقلق، حاول الاسترخاء، توقف وقم بتمارين التنفس العميق.